قصيدة غجرية في وصف إشبيلية. أيا غجرية تذبح صدري بطرف أعينها، وترقص على ألحان أحزاني، هدير الماء في سواقي حدائقك، يطهرني من الهم يمر بي وينساني. أعيش بين أضلعك وأكرهك، وما الكره إلا كرعد يسبق أمطار عشق نفناني. الواد الكبير طوق خصرك الممشوق وطوقني، فلا الهجر أرجو ولا السجن يهواني. سكون الليل فيك يعلمني معنى الجمال ويغشاني. أسير في أحداقك، أسير في أحداقك، وتهمس لي أزقتك كأنها تعرفني، وهي من قبلي تعرف أجدادي وإخواني. ورائحة عطرك الغالي تذكرني بزهر ولا رنج من بقية ملك بني عباد الفاني. أضيع منك، أضيع منك، وفيك أنت تلقاني. تخاصمنا، توافقنا، فصرت حبي الثاني، وكنت أظنك سجني، فما أحلاها سجاني. حمائمك البيضاء دارت، حمائمك البيضاء دارت حول معصمك كإسورتي ماس ومرجان. في خدك الأيمن شامة حسن خيرلدة باسقة شامخة من غير سيقان. عاشق أنا جبت الأرض قاطبة أبحث عن شقي الثاني، فأنزلني بك قدري، قسوت علي أحيانا وجرت علي أحيانا، وأخرى كنت تحضنني، تعودت على ذاك من طبعي باقي نسواني. أي امرأة، أي امرأة، كلما شبت تألقت وغازلك كل شباني. سلوا زوارها حين أتوا، سلوا عنها كل فناني، إن كنت تغيبين عن عيني فلا ينساك وجداني.